اليوم صباحا إن شاء الله راح أشتغل معكم مفرش دائري، حقيقة من المفارش السهلة سريعة الإنجاز. الغرز المستخدمة فيه هن اثنين فقط: العمود بلفة وغرزة المنزلقة. وبالنسبة للنتائج حقيقة مثل ما انك شايفة رائعة جدا. راح أعطيك كل التفاصيل. أولا بالنسبة لخيطي، خيطي هو من خيوط المكرمية. طبعا هلا أنت ممكن تشتغلي بالخيط اللي أنت بدك إياه. أنا خيطي من خيوط المكرمية، طبعا ماركات كتيرة. نمرة الخيط عندي إياه 3، البكرة فيها 100 جرام. تمام. البكرة بيجي شكلها هيك بنات. السنارة اللي استخدمتها في الشغل 3.5، وممكن إذا إيدك يعني بتشد ممكن إنك تشتغل على 4، بيتحمل الشغل على 4. أنا بالنسبة لإيدي اشتغلت على 3.5. راح أعطيك القطر للدائرة النهائية اللي طلعت معي، أو القطر المفرش كامل 28 سنتي. هلا اذا كنت حابه تصغري تعملي كوستر او تكبري، يعني تعملي مفرش طاوله اكبر، راح اعطيكي كل التعديلات اللي ممكن تشتغليها في نهايه الفيديو. نباشر بالشغل ونقول بسم الله. بالبداية صبايا انه نشتغل دائرة، واذا عندك طريقة تتقنيها بشغل الدائرة بحيث انك تحصلي على محيط دائري تماما، اشتغلي بطريقتك وتابعي معي اعتبارا من هذا السطر بشغل المفرش. انا راح احط لك رابط لفيديو بصندوق الوصف، زائد راح يظهر لك بعلامة الاي طريقتي بشغل الدائرة بحيث اني احصل على هالشكل الدائري تماما. انا بعتمد بشغل هالقطع الكبيرة على الانتقالات بحيث اني تحرك لي التزايد، وبالتالي اتخلص من كل المشاكل على محيط الدائرة. تمام. هذا هو الشكل. هلا انا هون خلص خيطي وخفيته. انت اذا لسه معلق خيطك فبدك تكملي معي. وانا هلا هون راح اعلق خيط واباشر بيه الشغل. بالبداية صبايا راح اعلق خيطي. هلا اذا انت خيطك لسه معك فانت هي المرحلة ما راح تشتغليها. انا هون راح اعلق الخيط واترك مسافة لا بأس فيها بحيث يريحني وانا عم بخفي. تمام. هلا عندي خط السلاسل هذا اللي شايفته، اللفة الامامية واللفة الخلفية. راح انزل بسنارتي اخذ الحلقتين. تمام. واخذ خيط واشتغل منزلقة. بروح على السلسلة اللي بعدها بدخل بسنارتي واخد خيط وبشتغل منزلقة. اللي بعدها وهيك صبايا المحيط كله، كل سلسلة بسلسلتها بدخل بسنارتي تحت الحلقتين او اللفتين، باخد خيط وبطلع منزلقة. راح اخلص السطر كامل ونوصل على نهاية السطر لحتى نبدأ بأول سطر من أسطر المفرش بعد الدائرة. وصلت صبايا على نهاية السطر، ومفروض هون أنا محل ما علقت خيطي إني كمان أشتغل منزلقة، لكن هالمرة رح أقفل السطر أنا. فرح أرخي الحلقة وبسنارتي أدخل من الخلف، خلف الشغل، وأعلق الحلقة بهالشكل وأسحبها لقفا الشغل. تمام. شايف الشكل؟ تمام. هلا أنا هون عندي خيط لسه بدي أخفيه. أنت إذا خيطك لسه معلق ما رح يكون عندك هي القصة. هلا هون أنا عندي سلسلة السنابل أو السلاسل اللي اشتغلتها على وجه الشغل، وعندي بالأساس المحيط كان في عندي هالسلاسل اللي يعني بالأساس اشتغلنا عليهم المنزلقة. أنا شغلي بهالحلقتين الأولى والثانية. تمام. اللي علي هون حلقتي هاي، راح أدخل بهالحلقتين بهالشكل وآخد خيط. صار عندي حلقتين. اللي علي إني أشتغل كمان منزلقة. وهيك أنا قفل معي السطر وبداية سطر جديد. برتفع بنات 5 سلاسل: 1 2 3 4 5. علي هلا اني اشتغل عمود بلفه. العمود بلفه قديش بيلزمني ارتفاع له؟ 3 سلاسل. فبعد 1 2 3 وبنزل على السلسله الرابعه واخد بالحلقتين بنات بهالشكل. بدي ادخل لكن قبله بلف خيط، بدخل بهذا الشكل وباخد خيط وبشتغل عمود بلفه. تمام. هلا
راح اشتغل عمود تاني، لفة خيط، وعندي السلسلة التانية، باخد الحلقتين وبطلع وبشتغل عمود بلفة. هلا قديش صار عندي؟ عمود 2 3. تمام. هلا اللي علي ألف خيطي وبدي اشتغل عمود بلفة، لكن وين بدي اشتغله؟ هاي السمبلة اللي اشتغلنا فيها او السلسلة اللي اشتغلنا فيها، بترك وحدة وبشتغل باللي بعدها وباخد الحلقتين مع بعض، باخد خيط وبشتغل عمود. تمام. بعد ما اشتغلت العمود برتفع 1 2 3، وهذا ارتفاع عمود، وبحسبه أول عمود بدي أشتغله بهالمنطقة. طيب بلف خيطي وبهالفراغ صبايا بشتغل عمودين، هاد 1 وهذا الثاني، وهيك صار عندي 1 2 3. برجع بلف خيطي وبترك سلسلة وبروح على السلسلة اللي بعدها وباخد اللفتين مع بعض وباخد خيط وبطلع، صار عندي 3 حلقات، لفة خيط وباخد حلقتين، لفة خيط وباخد حلقتين، وأنا شكلت أول عمود. برجع برتفع 1 2 3، بلف خيطي وهون احسبوا هذا أول عمود، وهون بالفراغ بنات بشتغل تاني عمود وثالث عمود. تمام. يعني بالسطر الأول صبايا عندي لازم يكون عندي 3 أعمدة، بكل فراغ 3 أعمدة. سلسلة كاملة راح أشتغلها بهالطريقة هاي، أو السطر هذا كله راح يكون بهاي الطريقة. تمام. راح أكمل هذا السطر ونجي على قفله، كيف راح ننتقل على السطر اللي بعده. خلصت السطر صبايا وهلأ بدي أسكر الشغل. كيف بدي أسكر وأطلع على السطر اللي بعده؟ عندي هون أنا 3 أعمدة ببداية السطر، بروح على أول عمود وبالسلسلة الأولى بدخل باخد حلقتين وبطلع وبساوي منزلقة. تمام. هلا أنا هون عندي بالارتفاع قديش؟ 3 سلاسل، بروح على السلسلة الثانية كمان وبسحب خيط وبشتغل منزلقة، وعلى آخر سلسلة هون كمان باخد منزلقة. هيك أنا ارتفعت مع أول عمود. تمام. بدي أنتقل على السطر اللي بعده. كيف راح أنتقل؟ هون عندي بالسطر الأول أنا ارتفعت 5 سلاسل وباشرت السطر، بالسطر الثاني راح أرتفع 6 سلاسل، وهي وحدة 2 3 4 5 وهي 6. تمام. هلا هون عندي أنا بالسطر الأول اشتغلت 3 أعمدة، بهذا السطر بدي أشتغل 4. أول شي بلف خيطي وبنزل سلسلة 2 3 ارتفاع عمود، بروح على السلسلة الرابعة وبدخل بسنارتي وباخد خيط وبشتغل عمود. صار عندي ارتفاع وأول عمود تاني عمود عفوا. هلا في عندي كمان سلسلة هون، كمان بلف خيط وبدخل بالسلسلة وبشتغل عمود، وعندي آخر سلسلة ضلت كمان بدخل فيها وباخد خيط وبشتغل عمود. هيك أنا اشتغلت 1 2 3 4 أعمدة. تمام. وين بدي أنتقل؟ بروح على هون عندي أنا 3 أعمدة. تمام. بدخل بهالسلسلة، أول شي بدي ألف خيطي بهالسلسلة هون أول عمود، بطلع
صار عندي 3 حلقات. بشتغل عمود. تمام. هلا هون ارتفعت وبنيت وبلشت السطر. هلا اعتبارا من هالمرحلة برجع بشتغل 1 2 3 سلاسل، وبالعمود اللي شكلته بهالفراغ بشتغل 3 أعمدة، وأول 3 سلاسل يعتبر عمود، فصار عندي 4 أعمدة. فهذا العمود الثاني، وهذا الثالث، وهذا الرابع. 1 2 3 4. هلا بدي أكمل شغلي وأشتغل كمان مجموعة. بلف خيطي، بروح على أول سلسلة على أول عمود، بسحب خيط 1 2 3، صار عندي 3 حلقات. بشتغل عمود، برتفع 1 2 3، بلف خيطي. وهلا هون عندي بهالمنطقة بدي أعبي 3 أعمدة. هي 1 2 3، وبكمل شغل صبايا السطر كامل بهاي الطريقة. بوصل لنهاية السطر لحتى نقفل ونطلع على السطر اللي خلصت السطر صبايا، وبدي أقفله مثل ما قفلت بالسطر اللي قبله، وبعدين بدي أرتفع على السطر اللي بعده. معي حلقة على سنارتي، بروح على المجموعة الأولى اللي باشرت فيها بالشغل، وعلى أول عمود بدخل بالزاوية لآخد خيط وأعمل منزلقة. العمود قديش ارتفعنا؟ 3 سلاسل، فإذا برجع بدخل بالسلسلة الثانية بشتغل منزلقة، وبطلع على السلسلة الأخيرة وبشتغل منزلقة. وهيك أنا السطر انقفل معي. بدي أنتقل على السطر اللي بعده. ارتفعت بالسطر الأول 5 سلاسل، باشرت السطر. بالسطر الثاني ارتفعت 6 سلاسل وباشرت السطر. هون بدي أرتفع 9 سلاسل. عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تمام. بدي أشكل هالزاوية وبعدين أشتغل المجموعة. المجموعة عندي إياها ب4 أعمدة. فأول شي صبايا راح أترك 3 سلاسل، 1 2 3، أنزل على الرابعة، أخد خيط وأشتغل منزلقة. تمام. هلا بلف خيط وبدي أشكل أول عمود. ارتفاع العمود عندي إياه 1 2 3، وبالرابعة بدخل بسنارتي وبشتغل عمود. هاي تاني عمود. السلسلة اللي بعدها بشتغل عمود، وآخر عمود بآخر سلسلة. تمام. هيك شكلت عندي الزاوية 1 2 3 4، 4 أعمدة اشتغلتهم بأول مجموعة. راح أنتقل على الزاوية الثانية. هون اللي علي إني ألف خيطي وأروح على هالسلسلة هاي بالزاوية وأشتغل عمود. تمام. هذا العمود. هلأ قديش بدي أرتفع؟ 6 سلاسل. عندي 1 2 3. ليش ال3؟ ارتفاع عمود لحتى أكمل العمود الرابع بالمجموعة. وعندي 1 2 3 لحتى أعمل هاي الزاوية. فبنزل 1 2 3 وبروح على السلسلة الرابعة وبشتغل منزلقة. بلف خيطي
وهذا العمود عندي جاهز. بروح لهون على الفراغ وباخد خيط وبشتغل عمود، 2، 3. برجع بعيد صبايا. عندي لفة خيط وعلى الزاوية بالمجموعة اللي بعدها بروح باخد خيط وبساوي عمود. هي عندي 3 حلقات بشتغل عمود، برتفع 6 سلاسل، 1، 2، 3، 4، 5، 6. تمام. اللي علي اني انزل 1، 2، 3 على الرابعة هون، باخد خيط وبساوي منزلقة. هون صار عندي 3 سلاسل هن ارتفاع أول عمود بالمجموعة، بلف خيطي وبشتغل تاني عمود، بعدين ثالث عمود، وآخر عمود. طلع هيك صار عندي 1، 2، 3، 4 أعمدة بالمجموعة. راح أكمل هذا الشغل صبايا لحتى أقفل السطر الأخير. برجع لكم إن شاء الله بنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر صبايا، وهلأ بدي أقفل هذا السطر مثل ما قفلت الأسطر اللي قبل، وراح أختم القطعة. بعمل منزلقة وبنتقل بطلع مع العمود اللي أنشأته بالبداية وبشتغل منزلقة. وهلأ هون آخر منزلقة بسنارة أصغر من خلف الشغل، أخد حلقة بطلع. تمام. هلا بقلب شغلي وخيطي بقصه وهيك عقدت. تمام. علي اني اخفي هذا الخيط. كيف بخفيه؟ بسنارتي الاصغر بدخل بين الخيوط بهالشكل وبطلع بالتناوب. تمام. بمشي فيه شوي مسافة يعني لحتى يعني قادر اخفيه بطريقة مرتبة ومحكمة بنفس الوقت. تمام. هلا انا هيك بعد ما مشيت مسافة صبايا، هذا الخيط رح اقص قدر الامكان يعني ما اقرب على النهاية. ليش؟ لاني هذا الخيط بينسل، فلحتى اخفيه بطريقة ما يأذي شغلي بعدين بده حرق شغل القداحة، ويعني عن بعد بدك هيك نوعا ما تعرضيه للحرارة. تمام. بغطي عليه هالطريقة هاي. هلا هاللي زاد برجع بخفيه بحيث ما يبين. تمام. شايفة؟ مشيته قدر الإمكان بحيث إني أضمن ثباته. نفس الشي هذا الخيط اللي باشرت فيه أنا. تمام. هيك أنا بكون خلصت القطعة. فرفدية هيك يعني بدها شوي لحتى تاخد قالب، وهيك بكون خلصنا كل القطعة صبايا. هلا في حال بدك تشتغلي على الأكبر عليكي انك تزيدي سطرين. احنا اشتغلنا 8، ما هيك بالدايرة اشتغلي سطرين زيادة وزيدي سطر من هالاسطر المجموعات اللي اشتغلناها. اي سطر بدك تزيدي كرري السطر الثاني. تمام. اشتغليه مرتين وبعدين السطر الاخير انهي فيه. تمام. هلا اذا بدك تصغري
يعني من وجهة نظري أنا عم بعطيكي إنك تختصري سطرين بالدائرة، يعني بصير عندك عم تشتغلي 6 أسطر، وكمان تلغي السطر اللي بالوسط أو الأخير وتشتغليه بالسطر الثاني. ماشي. هلا بدك أصغر، فاشتغلي مثلا كمان سطر ناقصي بحيث تشتغلي بس 5 أسطر بالدائرة، واشتغلي سطر واحد بهاي المجموعة ويكون هو السطر الأخير. هي من وجهة نظري إذا حبيتي تصغري أو تكبري، يعني إذا كنت بدك تشتغلي كوستر، إذا بدك تشتغلي مفرش طاولة أكبر إلى آخره. هي كل التفاصيل، إن شاء الله تكونوا استفدتوا. أي سؤال اكتبوا لي بالتعليقات. لهون بكون وصلت معكم لنهاية الفيديو. بتمنى لكم حياة ممتعة، بودعكم على أمل اللقاء بفيديو جديد. بأمان الله.